مكان مساحته 1,000,000 متر مربع، يسع 2 مليون شخص، يزور 20 مليون إنسان سنوياً. هذا المكان لا يغلق أبداً، مفتوح 24 ساعة من 4000 سنة. يا أهلاً وسهلاً. كيف ممكن للخدمات اللي تقدم في هذا المكان أن تسهل وتحسن من تجربة الزائر للكعبة المشرفة؟ الأمر الإلهي لإبراهيم عليه السلام: وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. المفسرين قالوا الطهارة ليس فقط طهارة معنوية، ولكن أيضا طهارة مادية. لذلك حنبدأ بموضوع النظافة. كيف تنظف مساحة ضخمة بهذا الحجم وأعداد بالملايين قاعدة تيجي المكان، ومكان لا يغلق أبداً؟ يعني إحنا أغلب الأماكن حول العالم متى تنظف؟ لما يمشوا الزبائن. كيف يتم تنظيف مكان لا يغلق 24 ساعة في اليوم، 365 يوم في السنة؟ طبعاً كان لي الشرف الحمد لله بفضل من الله أنه أنظف المطاف مع عمال النظافة ومع المشرفين. أصلا فينا روس. لا هنا ما في زحلق. طب أنت ما في شرب؟ أنت ما في زحلق؟ أنا دكتور هنا. أنت دكتور ما شاء الله. حنبدأ قريباً تنظيف الساحة بإذن الله مع الفريق كله هنا. أهلاً وسهلاً. هلا. يلا أنا وراك. يلا. أصلا ما تسا فينا موية بس سوية كده. شوف صح؟ أيوه. أصلا موية فينا كده، ما سوية كده صح. لما دخلنا طبعاً موضوع حتى التفاصيل، يعني كذا مرة واحد من العمال يصلح لي مسكة المكنسة لها طريقة، متى تمسك باليمين وبعدين لما يحولوا تلاقيهم حولوا اليسار لليمين. الميلة حقت المساحة لما بيمسحوا في ميلة معينة لازم يكونوا عليها علشان الموية لا تمشي على اليمين. هيا عارف. هيا بس. فهمت النظام. أنا أعرف الكاميرا بس أنا فهمت النظام. لازم جري حبة شوية. هيا ما سوي. هيا ما أنا تعبت في النص، تعبت شوية أحيانا. هيا ما صح. رياضة يا سهل. الجهد يعني هي تبان أنها تسلية، ولكن جهد كبير بيقوموا فيه علشان يخلصوا في المدة المطلوبة. أحيانا بيجروا عشان يسرعوا لأن هم المساحات شغالة وراها السيارات. صور بعدين ما نقدر. بس ما شاء الله رياضة. انتم مزبوط. انتم ما في تعب. ما شاء الله. انا اتعب والله. تمام. جزاك الله خرافيس. يعطيكم الف عافية. جزاكم الله خير. مرة شكرا. يلا. بس انا شفت انت مرة كويس. الحمد لله. وانت مرة ممتاز. انت مدير ممتاز. طيب خلصنا. شوفوا كم اخذ وقت كل الموضوع. اتنظفت المطاف كله، مساحة ضخمة، يوجد عشرات الآلاف من الناس قاعدين يطوفوا، وتم الموضوع بسلام وبانسيابية. وخلال حتتحط على الشاشة دحين المدة 25 دقيقة، نص ساعة، 20 دقيقة، ما أدري. هذا الاهتمام علشان الناس لما تطوف في نظافة وفي طيب. الموية حاطين فيها موية ورد، وبالمناسبة بنظفوا بموية عضوية، ما هي كيميكلز أو كيماويات، ما تضر الجلد، ما تسبب حساسية للعين. فالكل دحين اللي قاعد يطوف قاعد يشم ريحة ماء ورد. أهلا وسهلا. ما في جزئية في الحرم إلا بتتنظف. أي مكان تتخيلوه. في 1800 عامل نظافة، 40 سيارة كهربائية، 60 آلة لتنظيف الساحات، 2000 حاوية في داخل وخارج الحرم. الأرضيات بتتنظف، الأبواب، الأعمدة، المنارات، الأسقف، كل مكان بيتنظف. وفي مكان مرة مهم أنه يتنظف كمان، وهو
السجاد في الحرم مع التوسعة الجديدة في 40,000 سجادة، لو انفردوا كده ورا بعض أطول من المسافة بين مكة وجدة. كيف يتم تنظيف هذا السجاد والعناية به؟ مرحلة إزالة الغبار والنبش. تعرف لما الواحد ينفض كده السجادة، هذا نفط ولكن نفط آلي. مرحلة الغسيل، يتم غسل السجاد بالموية وبعدين بالصابون، وبعد الصابون يتم غسله مرة أخرى بالماء. مرحلة التجفيف، ماكينة مخصوصة لتجفيف السجاد. طلع علينا آخر نقطة يعني كده خلصت. طبعا هذا التجفيف الأولي لما يفتح. ايوه هي كده، في زر لازم نضغط، ما علينا. فهذا التجفيف الاولي. المرحله الخامسه مرحله النشر، يتم نشر السجاد في الهواء الطلق علشان ينشف بالكامل ويذهب للمستودعات. وقبل عمليه التخزين يتم عمليه كنس علشان لو في غبار في نمش باقي يخلصوا عليه. بعدين مرحله التخزين، هذا المستودع يسع 15,000 سجاده تغلف جاهزه للذهاب للحرم عند الحاجه. بعد تنظيف السجاد في عملية التعطير، يتم تعطير كل سجاد الحرم بماء الورد، وهذه عملية تتم بشكل يومي. في ربط واضح جدا وثيق بين الرائحة والخشوع، يعني أنت لما تيجي تسجد وتشم رائحة ماء الورد في السجاد، هذا الربط يساعد في موضوع الروحانية. الله يكرمكم، حتى يعني موجود أحيانا بعض المساجد الغير معتنى فيها، كلنا بنعرف لما الواحد يسجد وفي ريحة يعني شيء مخمج أو ريحة شراب أو صح؟ هل هذه بتساعد على الخشوع؟ وأنت في نص السجود وقاعد تشم روائح؟ لا. وهذه واحدة من الأهداف الرئيسية لكل شيء بيصير في الحرم، أنه يساعدوا الزائر أنه يصل إلى الهدف اللي هو جاي له. حتى الهواء، مو بس السجاد، حتى الهواء يعطر بالبخور، الكسوة تعطر، الحجر الأسود يعطر، كل مكان يعطر. واحدة من أهم الخدمات اللي تقدم في الحرم موضوع الحمامات لخدمة كل هذه الأفواج الضخمة. يعني تخيلوا في الحرم مع التوسعة في 13,000 حمام تنظف 4 مرات في اليوم، وأغلب هذه الحمامات تحت الأرض. كل الحمامات مجهزة بمراوح، بعلامات المخارج الطوارئ، بالناموسية. والآن أضافوا الجهاز ده، إيش بيسوي؟ بيضخ مادة عبارة عن بكتيريا نافعة تتغذى على البكتيريا الضارة المسببة للروائح الكريهة، فتطلع ريحة عطرة للناس. زمزم طبعا البئر قديم ومن زمان، ولكن إدارة الموضوع كيف تديره بشكل يلبي احتياج ملايين الزائرين يومياً. ما في مكان في الحرم بالمساحة الضخمة دي إلا وتقدر تلاقي بيسر وسهولة الحافظات حقت زمزم. 25,000 حافظة، ويتم إعادة تعبئتها بشكل يومي وتنظيفها بشكل يومي. يعني مشروع ضخم. وهذا أيضاً قد يكون والله أعلم واحدة من أكبر سقيا الماء في العالم ككمية الأعداد الهائلة اللي قاعدة تشرب يومياً. الحفاظ على سلامة الماء، بياخذوا كل يوم عينات عشوائية من الماء تذهب إلى المختبر للتأكد من سلامة الموضوع، أنه ما في أي مشاكل في الآلية بالكامل. أيضاً خدمة جميلة جربتها، بيوفروا حتى للطائفين مياه زمزم. وبالمناسبة في عمال متخصصين حتلاقيهم زي اللي لابسهم الآن، شايفين هذا اللبس اللي هو البيج، لونه بيج، هذول عمال متخصصين فقط لسقيا زمزم. أهلا وسهلا. إيش الاسم؟ جميل سيف. جميل. الله يجمل أيامك يا رب. تقبل الله. شراب مبارك إن شاء الله. حياك. تقبل الله. شراب مبارك. شراب مبارك. تقبل الله. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. إيش اسم؟ नाम क्या है? أنايا؟ أنايا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كمان ولا خلاص؟ بس نطلع بدعوة. ادعي لنا دعوة لله. أهلا وسهلا.
الله يخليك. هلا كيف عرفتي انا متخفي؟ انا مغطي من عيوني يا شيخ. تقبل الله. شراب مبارك. ادعي لنا. ايش اسمك؟ محمد. باكستان؟ بنغلاديش. ما شاء الله. طبعا بنغلاديش ثالث او رابع دولة اسلامية من حيث العدد. 150 مليون مسلم من بنغلاديش. السلام عليكم. كيف الحال؟ الحمد لله. لاهور ما شاء الله. تحياتي. هذا جمال الحرم. كل الجنسيات. اللي يبغى يتخيل فين بئر زمزم، هو تقريبا ورايا بين مقام إبراهيم والحجر الأسود على بعد 21 متر من الكعبة، عمقه 30 متر، له تحت منبعين، منبع من الصفا والمروة ومنبع من الكعبة. الفائض عن احتياج الزوار من ماء زمزم يذهب عن طريق أنابيب تحت الأرض إلى مجمع الملك عبد الله لسقيا زمزم على بعد 4 كيلومتر تقريبا من الحرم. هذا المجمع كله مؤتمت، كله اوتوماتيك، وشوفوا آلية العمل فيه. أول خطوة تبدأ بالأنبوبة البلاستيكية دي، تتحط في خط الإنتاج. الأنبوبة الصغيرة تتحول إلى الجالونات دي في مقاسين، هذا 5 لتر وفي 10 لتر. الماكينة دي طاقتها الاستيعابية بتخرج قارورة كل ثانية. هذه مرحلة وضع الستيكرات على القوارير، كله بشكل أوتوماتيك. مرحلة التغسيل، القارورة بتتغسل أول. ومرحلة التغطية أيضاً تتم أوتوماتيكياً. هذه الطبالي بتتغلف وتيجي إلى المستودع عن طريق جسور أوتوماتيكياً. هذا المستودع كم تتوقع يسع؟ 100,000 قارورة؟ 500,000؟ مليون؟ يسع هذا المستودع ما شاء الله تبارك الله إلى 1,700,000 قارورة من سعة 10 لتر، كلها تخزن. وبعدين طبعا ليه الموضوع ده مهم؟ اللي يفتكر كان زمان النظام ما كان في نظام اصلا. فتره ما قبل المصنع العشوائيه، ناس تستغل الحجاج. احيانا ممكن الواحد ما هو متاكد المويه هذه مغشوشه حاطين عليها مويه ثانيه ولا لا. تم تنظيمها وحصرها وترتيبها وعلاجها من اجل الزائر يحصل على عبوه هو الحمد لله يكون ضامن انها عليها مراقبه وصحيه وما تاذيه بنظام جميل وآلي ومنظم. هل هذه النهاية؟ لا، في أفكار مرة كثير قادمة للمستقبل للمجمع لتحسينه، فيستمر التحسين. خدمة جميلة، في خدمات يعني الحقيقة واحدة من الأمور اللي استفدتها يعني إنه في خدمات كثير ترى الواحد ما يعرف عنها، كان يعني ما عرفناها إلا لما بدأنا نسأل هنا. خدمة جميلة اسمها المقرأة. تعرفوا خدمة المقرأة؟ تخيلوا تقدر تقرأ على شيخ مجاز من أي مكان في العالم من بيتك مع هذه الخدمة، موفرة مجاناً 24 ساعة في اليوم. وتخيلوا كل القراء هنا مجازين ب10 قراءات، يعني تقدر تقرأ عليه بقراءة ورش أو حفص أو حمزة، أي قراءة تبغاها. أكثر من 180 دولة أو جنسية استفادت من المقرأة، صار لها 3 سنوات مفتوحة، وأكثر من 500,000 موعد. تخيلوا، شيء جميل الحقيقة. ما شاء الله. عبد الرحمن من السويد. بسم الله. الله أكبر. بيراجع مع القاعدة وضح الحاء. جيد ما شاء الله. جميل. عمره يمكن 7 سنين في السويد من بيته. عدن التي عجبتني الفكرة جدا. الخلاصة خدمة المقرأة.
وهذه ترى خدمة لا نستهين فيها. يمكن إحنا في العالم العربي لأنه موجود، يعني ممكن الواحد يروح على أي مسجد، سهل جدا الواحد يلاقي إمام يقرأ عليه يعلم أطفاله، ولكن خدمة رائعة للبلاد الأخرى البعيدة اللي يمكن في مدن ما في أحد أصلا يعلم أولادهم القرآن، فيقدروا يستفيدوا ويتعلموا على يد شيخ في الحرم. حبينا نسوي شيء كذا مختلف ونفاجئ بعض الزوار ويكون لهم يد في نسج الكسوة حقت السنة القادمة. تحب تنسج كسوة الكعبة السنة الجاية؟ يا ريت والله. إيش رأيك؟ والله يا ريت. السلام عليكم. كيف حالك؟ تعال ايه إيش أخبارك؟ كويس. أمورك تمام؟ الله يخليك. نحن أسعد. مين معك؟ لا طلع وقف. ها؟ طلع وقف. طلعه وقف؟ إزاي يعني؟ وقف لله. يعني أنت صدقة حتروح جارية. تجر أحد كده؟ لا هديه للمكتب. واحد صاحبه، واحد زميلي عايز يطلعه لوالدته، أوكي. فعاوز. جميل، فاشترى ده ويبغى يهديه للحرم. جميل ما شاء الله، الله يبارك لكم. الله يخليك. تحب يكون لك يد في نسج الكسوة للسنة الجاية؟ حاجه جميله طبعا. تروحوا الآن للمصنع حق الكسوة وتشاركوا في الخياطة للكسوة اللي حتتحط السنة الجاية. لي هذه شرف لنا الشرف. سويد التمحية اسمه. حط يدي حلم. الحمد والشكر لله يا رب. الحمد لله، كله نصيب، الله كاتب لك إياه. الحمد والشكر لله. الحمد لله. مجمع الملك عبد العزيز لكسوة الكعبة المشرفة، هنا يتم العمل على الكسوة سنوياً. الله يحييك، الله يسلمك. ما شاء الله تبارك الله، ذلك الفضل من الله. ذلك الفضل. يسحب الابره دي فوق. هي يطلعها بس، هي نزلها هنا. طبعا دفها من تحت بيدك. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. هي هنا وراها بالضبط. تسحبها باليسار. هي تسحبها باليسار، تشدها، تقوم تجيب الملف هذا هنا. بس من يد اللي تحت اسحب الابره. بس انتبه يدك. في يدك. اسحب الابره. تمام عليك. في تحت. اشتغلت لوحدها هذه خلاص عم حسن يعني. لا ما شاء الله تبارك الله. ايه فوق. بسم الله، حسبي الله. اللي بيشتغلوا هنا ما شاء الله بيتدربوا عليها كم بيجلسوا؟ لا سحب لكم تقريبا 6 اشهر و9 و3 اشهر هنا 9 اشهر 9 اشهر بس يتدرب عليها. تدريب. ايوه خلاص اخذ الشهاده من هناك من المعهد، يجينا هنا تطبيق. تمام. ايه طبعا الاخ عبد الجليل هو سائق الليموزين اللي وصل الضيوف لهنا، فلما عرف تحمس وقالوا لي انه دمع، فاضيف واحد الى قائمه اللي خيطوا. صار عندنا عبد الجليل من الهند. الحمد لله. الحمد لله. الله لك الحمد. الله يكتب لك الاجر ان شاء الله. يعطيك العافيه. موفق ان شاء الله. الله يفتح عليك. سوي لنا دعاء. الله يجزاك بالخير. مرحبا بك. مرحبا بك استاذ. شكرا. من ضمن الخدمات المقدمه ايضا خدمه صناديق حفظ الامتعه. في أكثر من 2000 لوكر بكل الأحجام لخدمة الزوار، وكله ما شاء الله ميسر وأوتوماتيك. واحد بس يضغط في عربي وإنجليزي ديبوزيت يفتح اللوكر. طبعا اللوكر فيه USB وفي شحن، وكله هذا أيضا خدمات. يقفل هيقول له باي ناو وياخذ كريدت كارد كمان. حيطلع لك البطاقة أو الكارت في كل البيانات حقتك، رقم اللوكر إلى آخره. خلصت تبغى مرة ثانية بس حط الباركود يفتح لك، تاخذ حاجاتك وانتهينا. كله بيسر وسهولة. طبعا مكة جوها طبيعة حار، وفي الصيف حار جدا، تصل درجات حرارة إلى 40-50 درجة مئوية. فأيضا
إثراء تجربة الزائر بأنه ما يتعرض يعني للحرارة الشديدة وهو جالس يصلي يعرق. فموضوع التبريد موضوع يعني مرة مهم. نظام التبريد طبعا مساحات ضخمة، أعداد ضخمة، فجوا في الوحدات التبريد الداخلية حقت الحرم، بس هو لأنه شفط فالمفروض أنه أيوة أنا حجيب دي صح؟ ما عليه لا سليمة حيجي يساعدني نحطه هذه هنا بس. هو بس. أوكي تمام. بسم الله بسم الله. ادعي انت بس سوي دعاء. او نجرب دي 20 مكنه. يلا تعال ايش بتسوي؟ حجر بس حطه هنا. ايوه بس ايوه تمام. يا سلام عليك. هذا الهدف اصلا. مئات الوحدات تحت الأرض، وتحتنا لسه كمان في أنابيب حقت المويه الباردة لتبريد الحرم بالكامل علشان الزائر لما يجي يركز في المهم. طبعا كل اللي راح الحرم لاحظ أنه البلاط حتى لما يكون في عز الظهر يكون بارد، ما هو حار، ما يلسع الرجل. السر هو في نوع هذا البلاط أو الرخام. هذا رخام جايبينه مخصوص من تاسوس، هذه منطقة في اليونان، جبل في اليونان، جايبين الرخام من هناك خصيصاً وتقطع. هذا ميزته أنه يعكس الضوء ويعكس الحرارة. ومو بس حرارة البلاط، اتجاه البلاط مدروس. حتلاحظوا أنه كل البلاط في الحرم متجه نحو الكعبة. ليه؟ علشان الآن مثلاً إحنا في المسعى لو أذن يعرفوا فين يتجهوا حتى لو ما حد شايف الكعبة. وهذا صعب هندسياً، يعني شوفوا الميلة دي علشان يهندسوا البلاط بهذا الشكل. فهو قرار ليس بناء على الأسهل ولكن الأحسن. كل البلاط اللي في الحرم يتم تقسيمه إلى زونز أو مناطق تتم مراقبته من قبل مراقبين وبعدين معالجته. زي هنا دحين الأخ شعبان شغال على الترويب. أي مسام موجودة في الرخام يتم علاجها. فهذول من ايش هذول؟ اظن من الجزائر. رايح جزائر. خدمه جميله كمان ما كنت اعرف عنها، تطبيق مقصد. مين يعرف تطبيق مقصد؟ التطبيق ده ياخذك لاي مكان في الحرم تبغاه. تمام ولا كويس؟ 100 تمام. فتضغط ابدأ، تقدر تبحث عن اماكن محدده وكمان يديك. فمثلا عندك خدمات ذوي الاحتياجات الخاصة، لو تبغى تعرف فين منطقة الصم والبكم، منطقة توزيع العربات، كله هذا يطلع لك. تبغى بوابة معينة. ثانيا في كذا لغة. فناخذ مثال دحين مثلا نروح على باب الملك فهد رقم 79. ميزته مو لازم تكون شابك على الانترنت، فهو بالجي بي اس شغال وزي جوجل مابس بالضبط. تضغط دقيقتين لباب الملك فهد. فلتسهيل تجربة الزائر ما يضيع وقته في أي شيء غير اللي هو جاي علشانه. وصلنا للباب هنا، باب الملك فهد 79. فأيضا خدمة مرة مهمة. النظام الصوتي. انت بتتكلم على واحد من اكبر الانظمه الصوتيه في العالم. عاملين ما شاء الله تبارك الله نسبه الخطا 0%. ما شاء الله تبارك الله. كيف؟ 4 أنظمة صوتية، واحدة شغالة، لو واحدة خربت الثانية تشتغل فوراً أوتوماتيكياً. علشان ليش؟ علشان لا ينقطع الصوت أبداً وقت الإمام لما يقرأ ولا المؤذن لما يقيم الصلاة. هذا ليش؟ علشان أيضاً المصلين يركزوا ويخشعوا وما يتأثر خشوعهم. والإمام والصوت الجميل، مهما كان الإمام صوته جميل، إذا صوته مشوش أو تقطع
المصلين حيتشوشوا. ف6000 سماعة موجودة في كل مكان، 4 أنظمة صوتية، و50 موظف شغلتهم فقط إدارة النظام الصوتي في الحرم. تخيلوا أنه 80% من المسلمين ليسوا عرباً. أكثر 5 دول فيها مسلمين ليست دول عربية: أندونيسيا، باكستان، الهند، بنغلاديش ونيجيريا، كلها ليست دول عربية. وبالتالي بما أن الحرم المكي لكل المسلمين، فلخدمة هؤلاء المسلمين بكل لغاتهم تقدم مصاحف ب65 لغة مختلفة. حضرنا خطبة جمعة موضوعها مرة مهم، كانت بتتكلم عن العصبية والعنصرية. طيب تخيلوا لما يكون أغلب اللي موجودين في الحرم ما هم قادرين يفهموا الخطيب إيش بيقول، فقدموا لهم ترجمة فورية للخطبة، بحط سماعات بيشبكوها على الجوال ويقدروا يسمعوا الخطبة بلغتهم. Atau adabul khilaf dengan menyalahi adab atau khilaful adab. Orang yang berbahagia adalah orang yang kaya dengan qanaahnya, besar dengan ketawaduannya, dan agung dengan kebaikan akhlaknya. حتى يستفيدوا. وكمان فئة مرة مهمة أنها تفهم خطبة الجمعة وتستفيد منها، فئة الصم والبكم. في ناس مترجمين شغلتهم بس وقت خطبة الجمعة يوقف ويترجم للصم والبكم حتى يستفيدوا من الخطبة. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. إحنا أمة من أوائل الأمم اللي اهتمت بذوي الاحتياجات الخاصة. يعني الله سبحانه وتعالى عاتب الرسول صلى الله عليه وسلم في أعمى عبس وتولى. وقالوا سمعنا وأطعنا. موجود المصحف الشريف بلغة برايل علشان الكفيف يقدر يقرأ القرآن في الحرم المكي. ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. الاهتمام بذوي الهمم من الأساسيات في الحرم، وفي خدمات مرة كثير، من ضمنها العربة العادية في أكثر من 10,000 عربة تقدم مجاناً. العربة الإلكترونية في 400 عربة وتقدم مجاناً لذوي الاحتياجات الخاصة. وفي العربة المستقبلية اللي هي الثنائية والثلاثية، هذه لم تطبق بعد ولكن إن شاء الله في المستقبل ستطبق. هذه العربة الثلاثية تخدم 3 أشخاص، تساعد المطوف أنه يخدم 3 أشخاص بدل شخص واحد، وطبعاً إلكترونية هو واقف بدل ما يمشي. هذه لسه ما تطبقت ولكن من ضمن الأفكار المستقبلية إن شاء الله. ففكرة تحسينات لا تنتهي، كل ما الواحد يحسب أنه وصل لمرحلة تيجي أفكار لمرحلة أخرى. المتطوعين. يا هلا استاذ احمد. اهلا وسهلا. كيف حالك؟ خير والله الحمد لله. عرفنا انت ايش مسوي؟ الحمد لله. باسل صالح، بعطي متطوع في شباب مكة. شباب مكة. نعم. ايش بتسوي؟ خدمة كبار السن والمعاقين اللي يجون من كافة دول العالم نخدمهم احنا طواف وسعي لوجه الله تعالى، ما نبغى الا الدعاء منه. شيء جميل الحقيقة، ما في أحلى من كذا والله، من أحلى أعمال التطوع أظن أنك تطوف الناس حول الكعبة وفي المسعى. من كم لكم ساعة بتطوع؟ أنا في عندنا 4 ورديات، كل وردية 6 ساعات. 24 ساعة يعني. 24 ساعة طوال اليوم طول السنة. أوكي. دوامي أنا من 6:30 الصباح ل 12:30 الظهر. ما شاء الله تبارك الله، الله يوفقكم. آمين يا رب. ويطرح لكم البركة بإذن الله في وقتكم وجهدكم. آمين يا رب وإياكم الجميع إن شاء السلام الله. عليكم. تطلع لك كذا بدعوة من حاجة من اندونيسيا ولا من ماليزيا، تطلع من القلب. هذول بيجوا من يعني آلاف الأميال، وقلبهم يعني الروحانية اللي فيهم غير إحنا اللي معتادين على الموضوع، كل يوم بنزور. سبحان الله القلب يعتاد. دول جايين أول مرة يشوفوا الحرم، أول مرة يشوفوا الكعبة، ويمكن آخر مرة، يعني يمكن لن يأتي مرة أخرى. فهذه المشاعر وهذه الصلة مع الله سبحانه وتعالى لما واحد يتطوع ويخدمهم يحصل على دعوة، يعني شيء عجيب. الحمد لله، الله يبلغنا. فجزاهم الله خير شباب مكة والله من جد. بالمناسبة يعني على موضوع التطوع، الإفطار، إفطار الصائمين، يمكن هذه أطول مائدة في العالم. 500,000 تمرة منزوعة النوى داخل الحرم، و500,000 تمرة خارج الحرم. كثير من الناس اللي بيشتغلوا بيخدموا من المتطوعين، بيجوا بس علشان يبغوا يفطروا صائمين في الحرم، يريدوا الأجر ويجدوا متعة واعتزاز بهذه الخدمة اللي يقدموها للزائرين. سؤال مهم، هل معنى كل اللي غطيناه ده أنه لا يوجد أخطاء؟
لا طبعا، هذا عمل ليس كامل، لأنه الكمال لله وعمل بشري، فما في شك حيكون في أخطاء أحيانا بسبب خطأ فردي، أحيانا بسبب أمور تحصل ما هي متوقعة، هذا طبيعي. ولكن أي منصف لا يستطيع أن ينكر أنه التحسين في الحرم المكي هو عملية مستمرة كل سنة بعد سنة، يعني ما في سنة إلا وفي تحسين عن السنة اللي قبلها. برنامج خدمة ضيوف الرحمن برنامج من 12 برنامج للرؤية، مئات المبادرات ومئات الجهات المتعاونة ستقدم تحسينات كبيرة جدا خلال السنوات القادمة، وهو ركن أساسي من أركان رؤية 2030. أولا شكر على كل ما بذل من جهود، ودعوة بالتوفيق لكل ما سيبذل من جهود للمستقبل. Saya bangga melayani Anda. حاجك خدمت فخرها. Nous sommes fiers de vos services. It's an honor to serve you. خدمتتان افتخار ماست. نفخر بخدمتكم. خليها كده نربع بما أنه خلصنا يعني. أيوة تمام أوكي. الحمد لله مرة جدا استمتعت بالتجربة. كويس؟ تمام؟ ايوه نبغى احد يترجم اللي قاله دحين. parlez-vous français? Oui oui. comment نسينا الفرنسي. comment tu t'appelles? Je m'appelle محمد بولاري. oh très bien. ادينا كلمة أردو. راحت اللغة. الماكينة دي طاقتها الاستيعابية بتخرج قالون. الماكينة سوي لك هيد ستاند. كل الاماكن حقت الحرم المراقبين شغالين اكثر من 24 ساعه، ما في اكثر من 24 ساعه في اليوم، هي 24 ساعه فقط. جاتهم عمليه الحين. احكي ايش راحت الجزمه وراح التروكس. احكي ايش اقول. يعطيك العافيه خلصنا باذن الله. اخذ المايك معي يعني؟ لا ده خلاص تمام. شكرا جزيلا، يعطيكم العافيه، موفقين. شاكرين كالعاده انكم بتسمحوا لنا انه ندخل بيوتكم وندردش معكم ونديكم شويه يعني افكار وشويه طروحات، اتمنى تكون جيده. اي كلمه، اي معلومه، اي شيء كويس اتقال في الفيلم ده فهو بتوفيق من الله سبحانه وتعالى وببركاته، واي خطا صار احتمال نكون قلنا معلومة غلط أو قلنا شيء غلط فهو غير مقصود، وهو مننا ومن خطأنا البشري، والكمال لله. شكرا على المشاهدة، كل عام وانتم بخير، تحياتي، أهلا وسهلا. خلاص الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تمام، شكرا.